قل لي هذا نمر اخذت من عند الدجاجة كلها ريش، شو يسوي لها؟ وك يابا اشتريت له اول يوم اللي فتحنا به، بسم الله الرحمن الرحيم، فتحنا مسقوف انمار الحمداني. حلو. اول يوم تبرعت له بصماطه. بسيطة هاي الصماطه، اي. سعرها مليون دي ربع مليون دينار. 250 الف عراقي. اشو انمار رحت للشغل بغداد، جيت اشو القى هنا الشيره، شيره مال نسوان مال هلس. مي وشكر ومسوي شيره. وكنمار شنو هاي؟ يقول لي ها والله جماعة يطلبوها من عندي. لما اجي يوم من الايام لقيت انمار باطح لك الدجاجة هنا ذابحها وكامشها بالشيره. يوم من الايام الشيره حارة ويهلسها هي والجلد. وقت جاي يسوي؟ قلت له هي خمه مرة جاي تهلس بيها. قلت له بابا هذا دجاج. زين الصماطه شنو شغلها؟ ولا مشتغله لحد هذا يوم. ليش؟ ايش صار له مفتح؟ ايش صار له مفتح هو؟ صار له شهر، البارحة يلا تعلم بالصماطه. وشهر هاي شو يسوي للدجاجه؟ ترى هي الصماطه بس يشغل دق ما يحط شغل جاي بيها. ما يرى تجي جاهزة.